انا حيل اتعذر من ام البنين، ماكو وصل قماش لم به الحسين. انا حيل اتعذر من ام البنين، ماكو وصل قماش لم به الحسين. رايحة اقرا الفاتحة تسهيل امر، وابدا اسولف على القطع. ايه رايح اقرا الفاتحة تسهيل امر، وابدا اسولف على القطع. ايه انا حيل اتعذر من ام البنين، انا حيل اتعذر. ايه تو نام حسين مو واحد يقعده، جرح ابو اليمه كلف وشلون اضمده. تو نام حسين مو واحد يقعده، جرح ابو اليمه كلف وشلون اضمده. بساط ما متجوه جسم حسين مده، بساط ما متجوه جسم حسين مده، بساط ما متجوه جسم حسين مده. الخيل شمسه ويلا لا ينطيها، ليش ما حد قام صاح عليها. الخيل شمسه ويلا لا ينطيها، ليش ما حد قام صاح عليها. رايح احسب كم ضلع بي من كسر، وابدا اسولف على القطع راس الشمر. رايح احسب كم ضلع بي من كسر، وابدا اسولف على القطع. انا حيل اتعذر، ماكو اصلق ما شلم. مو صوت هذا، مو صوت. أنا حيل أتعذر من أم البنين، أنا حيل أتعذر. إيه شفت طفلة تعاتب بحلو المحاكي، عالترب مطروح أبوها ودم مزاجي. شفت طفلة تعاتب بحلو المحاكي، عالترب مطروح ابوها ودم مزاجي. كنا راح يطق قلبها من البواكي، ها كنا راح يطق قلبها من البواكي. إيه ياهو منكم ودنت نفسه على التراجي، ياهو منكم ودنت نفسه على التراجي، ياهو منكم، ياهو منكم. ايه شفت طفلة تعاتب بحلو المحاكي، عالتروب مطروح ابوها ودم مزاجي. كانها راح يطق قلبها من البواكي، كانها راح يطق قلبها من البواكي. ياهو منكم دنت نفسه على التراجي، ياهو منكم دنت. اسمع اسمع، جفوف ايديها صغار مو مالت حبيب، زحمة ترفع صوتك تطق لك طفل. جفوف ايديها صغار مو مالت حبيب، زحمة ترفع صوتك تطق لك طفل. انا بمصيبة رقية كل امور، وابدا اسولف على القطع راس الشمور. انا حيل اتعذر، انا حيل. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر، حيدر هاجر. رايح تسهيل امور، وابدا اسولف على القطع. رايح وابدا اسولف. انا حيل اتعذر من ام البنين، انا حيل اتعذر. ايه. انا حيل اعتذر عن هاي القصيدة، لكن ايش بيدي على الحزة وريده. انا حيل اعتذر عن هاي القصيدة للشاعر الموفق تحسين الخفاجي. انا حيل اعتذر عن هاي القصيدة، لكن ايش بيدي على الحزة وريده. حسين ما حد شاف منكم اصبع ايده، حسين ما حد شاف منكم اصبع ايده، يا هو اللي يدليني وانطيه اللي يريده. ها يا هو اللي ايه. انا حيل اعتذر عن هاي القصيدة، لكن ايش بيدي على الحزة وريده. حسين ما حد شاف منكم اصبع ايده، حسين ما حد شاف منكم اصبع إيه، يا هو اللي دليني وانطيه اللي يريده، يا هو اللي دليني بعد يا هو اللي دليني بعد إلك يا هو اللي إيه، يا هو لابس محبسه روحوا له، دوم ما لايق عليه قولوا له. يا هو لابس محبسه إيه، دوم ما لايق عليه إيه، خل ينزع ولا يظل بيفتخر، وابدا سولف عالقطع راس الشمر. خل ينزع ولا يظل بيفتخر، وابدا سولف عالقطع إيه. انا حيلة عذ ماكو وصلة، ماكو وصلة ما شلم. وين صوتك؟ انا حيلة عذرب إيه، ماكو وصلق ما. النشر والتوزيع عباس الخزاعي وسيد حاكم الغالبي.